Mesdames, Messieurs, bonjour. Donc aujourd'hui, cette vidéo est faite dans l'intention de vous éclairer sur les différentes pratiques qui se font en Algérie, tant au niveau de la demande de CNF qu'au niveau de la délivrance d'un passeport, qu'au niveau de la récupération d'un acte d'état civil, que ce soit la sous-direction de l'accès à la nationalité française ou au niveau du CADA, au niveau du ministère de l'Intérieur, que ce soit au niveau d'Aix-en-Provence, etc., etc. Aujourd'hui, beaucoup de personnes qui ont un parent qui a été admis à la qualité de citoyen français cherchent à obtenir leurs droits en matière de filiation. On est français par filiation lorsqu'on a un parent qui a fait une déclaration de reconnaissance de la nationalité tout en inscrivant ses enfants mineurs sur sa déclaration. On est touché par l'effet collectif lorsqu'on a un parent qui a été admis à la qualité de citoyen français ou qui s'est naturalisé automatiquement, même sans aucune déclaration par rapport aux enfants. Cette personne, il faut que vous sachiez que lorsqu'on fait une demande de naturalisation, le livret de famille est obligatoire. Cela veut dire que pour la personne qui s'est naturalisée, étant donné qu'elle est dans l'obligation de produire son livret de famille, automatiquement, ceux qui sont inscrits sur son livret de famille et qui sont âgés de moins de 18 ans, de 18 ans à la date du décret de naturalisation, deviennent automatiquement français de plein droit. Donc الموضوع تاع اليوم, c'est surtout par rapport à ces gens-là qui ont fait ce que l'on appelle des demandes de CNF. Donc اليوم عيطوا لي قالوا لي voilà رانا اتصلنا بواحد un bureau qui est censé s'occuper de tout ce qui est CNF. راحوا عند السيد هذاك عطاو له le dossier. Donc السيد هذاك طلب عليهم قال لهم جيبوا لي النقامي جيبوا لي les actes de mariage جيبوا لي هيك جيبوا لي هيك جيبوا لي هكا وقال لهم c'est bon, je vais m'en occuper. Donc bien sûr, automatiquement, الناس هادو كي داو les décrets تاعهم عند الانسان هذا اللي حل ال bureau, parce qu'il y en a beaucoup, donc مانيش راح نقول لكم شكون وكيفاش كلش نعطي لكم uniquement le principe. Lorsque vous confiez votre dossier à un bureau et que ce bureau est censé introduire باش يدير لكم une demande de CNF. Bon, أول حاجة كاين la préparation du dossier en question. Une fois que votre mandant يقول لكم بلي le dossier تاعكم il est prêt, دركا ما بقى لكم والو تسناو وقتاش السيد هذا راح يدفع ال dossier تاعكم ويعطي لكم معلومات تاع ال dossier. Donc هاد الناس هادو اللي راهم اتصلوا بيا انا راحوا مدوا دوسيات داروا ce qu'on appelle une demande de CNF collectivement. Collectivement, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire بلي هما في ثمانية من الناس كامل طلبوا الجنسية على جدهم. السيد هذا البيرو هذا حكم عليهم les 8 dossiers وطلب عليهم كل واحد 1500 اورو. احسبوا 8 fois 1500, ça fait 12 000. حكم عليهم 12 000 euros. على بالكم واش 12 000 euros؟ كي نحسبو بصوارد الجزائر حوالي 250 مليون. داروا فيه ثقة عطاولو هذيك ال 250 وقاعدين يستناو شهرين ثلاثة أربعة يعيطولو واش كاين على ال dossier تاعنا؟ قالك c'est bon, ال dossier تاعكم راني دفعتو. Bon, d'accord, السيد دفع ال dossier بصح لازم تعرفوا باللي une fois que votre dossier est au niveau du pôle de la nationalité en France, أول حاجة راح يرسلوا لكم un numéro de dossier كاتبين فيه CNF numéro كذا كذا. Donc هاد الناس هادو عندهم دركا حوالي عامين ملي دفعوا ال dossier تاعهم ومنين يتصلوا بالانسان هذا اللي حكم لهم ال dossier يقول لهم ال dossier تاعكم il est en cours. قال لك non, mon dossier est en cours, d'accord, بصح عطيلي la référence تاع ال dossier. خويا يعني خلصتك رانا عطينا لك. 8 fois 1500 euros. على الاقل تعطينا un reçu، حاجه، الحاجه اللي تبين بلي ال dossier دفعوه. Donc هاد الناس هادو اللي راهم اللي عندهم هاد المشاكل، راني درت لكم une vidéo, ça fait pas longtemps, concernant le service de la nationalité. Donc الناس هادو اللي دفعوا ال dossier تاعهم عند اخرين وما حبوش يمدوا لهم الارقام، les références تاع le dossier، دركا واش يقدر يدير؟ هو عنده le certificat de résidence، عنده la carte d'identité recto verso. واش يدير؟ يكتب الباريز، هاو l'email تاعو: cag.nationalité.tgi-paris@justice.fr. تبعثوا un email au niveau du pôle de la nationalité française de Paris وتحطوا في l'email، تجوانتيو فيها la photocopie recto verso de votre carte d'identité زايد le scan تاع le certificat de résidence en français، ومن التحت اكتبوا la réclamation تاعكم. قالك حنا رانا دفعنا ال dossier au niveau du pôle de la nationalité، رانا في عامين ما جانا حتى خبر. ثم بعد 48 ساعة le pôle de la nationalité يجاوبكم. كي تبعثوا لهم la carte d'identité تاعكم، راهو يقول لكم est-ce que الاسم تاعك موجود عندهم ولا موش موجود. لكان موجود، هاو يرجع لك الجواب، يقول لك: oui, nous avons une demande de CNF au nom de كذا كذا qui a été introduite à telle date. قادرين يقولوا لك رانا بعثنا لك بريه باش تزيد لنا ورق، قادرين يقولوا لك dossier تاعك في الدراسه. بصح في حالة وين يقولوا لك ما لقيناش الاسم تاعك، كي يقول لك ما لقيناش الاسم تاعك au niveau du pôle de la nationalité، واش المعنى تاعها؟ المعنى تاعها باللي الانسان هذا اللي عطيتو له المسؤوليه باش يدفع لكم ال dossier حكم عليكم الصوارد وما خدمش خدمته، ما دار والو، قاعد يتمسخر بكم. Donc هاد المعلومات هادو راني قاعد نمد فيهم باش تحميو رواحكم، d'accord? Donc اخرين واش ولاو يديروا؟ الناس هادو اللي راهم حالين بيروات، باش يحمي روحو هو واش يدير؟ يدزك عند avocat جزائري، يقول لك روح عند l'avocat هذا، هاد l'avocat هذا هو اللي راح يستكلف بال dossier تاعك. وانتم راكم عارفين باللي كي تمدوا الملف تاعك un avocat ما تقدرش تحاسب l'avocat. L'avocat واش راح يقول لك؟ انا قال لك انا نخدم خدمتي و جبت لك مليح، ما جبتلكش كيف كيف، ما تقدرش تشكي به. Donc غدوه كي تحبوا تدفعوا un dossier، لكان الانسان هذاك اللي راح يحكم عليكم un dossier، قبل ما تعطيلو الصوارد قول له يدير معاك un contrat، لازم يدير لك une convention d'honoraires، لازم ورقه ممضيه باسمه هو. ما يدزكش يقول لك روح عند l'avocat ولا روح منا ولا روح منا، ما يدبرش عليك، انت تعرف عند من تروح. هو il est là pour vous aider. معليش، قالك خويا خلصتك انت، تعطي لي انت ورقه باللي راني خلصتك. علاه؟ كي يعطي لك reçu باللي هو خلصك، ولازم توضح على واش خلصتو، راني خلصتو باش يستكلف بال dossier تاعي، et cetera, et cetera, et cetera, avec obligation de résultat. خاطر ماش هو انتوما كي تعطيو له ال dossier، تعطيو له ال dossier على اساس راح يجيب لكم حقكم. Donc كيما يقولوا الفرنسيس: les écrits restent, les paroles s'envolent. الشي اللي تقوله بالفم كل ما ياكلش، لازم كتيبه. Donc منو جاي، اي حاجه تحبوا ديروها، il faut demander un reçu. كي تطلبوا le reçu تسمى راك حميت روحك، عندك un contrat معاه باللي هو حكم عليك الصوارد، باللي هو راح يستكلف بالملف تاعك. Il est pénalement responsable. في حالة وين الانسان هذا اللي راح يستكلف بال dossier تاعكم يقول لكم لا، انا ما ندير لك حتى ورقه، نقول لكم انا علاش ما يقدرش يدير لكم هذيك الورقه، خاطر ماش غدوه كي تروح تشكي به، automatiquement في العداله ال juge واش راح يقول له؟ راح يطلب عليه les diplômes، يقول له انت راك تحكم في ال dossier تاع الناس بالصوارد، نعت لي الديبلوم تاعك اللي يسمح لك باش تخدم الخدمه هذه. هذيك ما يقدرش يديرها، يخاف على روحه، يقول لك نعطي لهم بيان باللي صح راني نخدم معاهم بالصوارد، قادرين غدو يشكيو بيا. Donc نتوما منو جاي كي تعودوا نقولوا في الموضوع اللي كنا نحكيو فيه اليوم، la plupart de ceux qui ont donné des dossiers et qui sont restés sans nouvelles، عندكم l'adresse هادي تاع pôle de la nationalité à Paris. هاد l'adresse هادي، c'est l'adresse du tribunal de Paris pour la demande de CNF. هما يعطيو لكم la réponse. لا كان dossier عندهم، هاو يعطي لك numéro de CNF. لا كان dossier موش عندهم، هاي يجاوبك، يقول لك راك ما تكزيستيش. كي يقول لك ما تكزيستيش عندنا، ثم انت تعرف كيف تتصرف مع الانسان اللي حكم عليك ال dossier النهار الاول، d'accord؟ مسبقا راني درت لكم une vidéo، هاو le lien موجود لهنا. La vidéo هذه واش راهي تقول؟ Comment préparer un très bon dossier de CNF. Donc الإنسان اللي يحب يدير، celui qui veut introduire une demande de CNF، ماذا به je vous conseille تروحوا نفيزيونيو هاد la vidéo. هذه هي اللي راح تعطي لكم الطريقة تاع le montage de votre dossier. Troisième chose، كي تحبوا تبعثوا ال dossier لفرنسا، ابعثوا نتا، ما تمدوش الفلان ولا الفلان ولا يقول لك l'écrivain public ولا اي واحد يقول moi je vous envoie votre dossier. Non، c'est هذه ما تصلحش. هذا اللي راح يدير لك الفكره هذه، automatiquement ça veut dire que مش راح يخدم خدمته tout simplement. نعطي لكم une idée. Automatiquement كي تدفع، كي تمد ال dossier تاعك للسيد هذا اللي راح soi-disant يدفع لك ال dossier باش تربح الوقت، واش من وقت راح تربح معاه؟ علاش ما تحكمش انت ال dossier تاعك؟ يوجد لك ال dossier تاعك ويقول لك خويا، هاو ال dossier تاعك، بعثو انت بيديك، عندك l'adresse تاع le pôle de la nationalité، تبعثو via DHL. DHL بقدا راح يسقام لك؟ راح يسقام لك مليون. ال dossier تاعك يلحق au niveau du pôle de la nationalité en 48 heures، يومين، يومين يرجعوا لك l'accusé de réception. L'accusé de réception هذاك راك تلقاه en ligne sur internet et c'est valable. تسمى هكا راك مهني باللي ال dossier تاعك او لحق لفرنسا. تروح انت تخلي الضمانات تاع الدوله وتروح تمد ال dossier تاعك اي واحد في الطريق، ويزيد يقول لك انا سلكني او عندي واحد اللي راح يستكلف بال dossier تاعك في فرنسا، بلا ما تعرفوا شكون، بلا ما تعرف انسان هذا واش يكون، واش من ديبلوم عنده، est-ce qu'il est inscrit au barreau de Paris، il n'est pas inscrit، et cetera، et cetera. Donc اليوم يعني بغيت نعطي لكم، c'est un simple avertissement، الناس اللي راهم يفتشوا على les décrets، عندكم la recherche sur logiciel. كي دير la recherche sur logiciel ويجيك جواب سلبي، c'est pas la peine تزيد تكسر راسك، تجيك في 40 euros وانت متهني، يا كان يا ما كاش. عندك بالنسبة للناس اللي داروا اللي راحوا داروا ثقة في الناس، قال لك انا نفتش على ال décret، طلبوا عليهم 600 اورو، 800 اورو، 1500 euros pour un décret qui n'existe pas. حنا وقتاش نحكمو les dossiers de décret؟ كي نديرو la recherche في ال logiciel ونلقاو الاسم تاع الانسان هذاك موجود، ça y est لقيناه هو موجود، ثم نقدروا نتفاهموا مع السيد، قالك انا لقينا ال décret تاعك، دركا هاد ال décret هذا غدوه كي تبعثو la copie تاع le décret هذا، كي تبعثو ال pôle de la nationalité، ماهمش رايحين يستعرفوا به، لازم لهم un original. L'original منين نجيبو؟ نجيبو من le SDANF. وفي حالة وين le SDANF ما يحبش يمد لك الورقة تاعك، تقدر تطعن au niveau du CADA. Donc وقتاش حنا ندخلو باش نجيبو un décret الانسان هذا؟ ندخلو في حالة وين نكونو مأكدين 100% باللي ال décret هذا موجود في نونت. واش يبقى؟ يبقى باش. تريكوبيريه برك، هذا ما كان. بصح بالنسبة للناس الآخرين اللي داروا التفتيش sur logiciel وما لقاوش، bon، ما كانش، واش راح تكتب انت OSDNF وتقول لهم فتشوا لي على الريح، هاو موش موجود؟ Il faut pas. هاهم يجيوكم، على بالي كاين الناس اللي راح يجيوكم يقولوا لك si قادر يكون، قادر ما يكونش، من هنا et cetera et cetera. حنا راح نطلبوا tout le dossier. كيفاش تطلب le dossier اخويا؟ قال لك عندنا des avocats في فرنسا، بعث لنا برك زوز نقامي وتربح، حنا on s'occupe du reste. تروح انت تقول له هيه، تقول له بقداش؟ يقول لك 1500 اورو باش نجيب لك ال décret تاعك. تروح انت تفيري له 1500 اورو، ومن بعد هذيك هي الطريق، ما تزيدش تسمع به عام، عامين، ثلاثة. ناس اللي راهم يفتشوا على les décrets، بالنسبة le SDANF، لا كان فاتت 6 شهر وما جاك حتى جواب، تعرف باللي الانسان هذا اللي قال لك نجيب لك ال décret باللي هو سرقك، c'est un voleur tout simplement. Donc حنا نعاود نقولها لكم: si vous voulez récupérer un décret de naturalisation، هاي la vidéo هذه تعطي لكم طريقة كيف ديروا فيها، la liste des documents منا، وما تزيدو تمدو حتى فرنك على الفكرة هذه، غير في حالة لكان انت على بالك واش لازم دير، بصح ما عندكش وقت، ولا خايف تغلط، ولا درتها قبل وما جاوبوكش، وتحتاج واحد يروح هو يتعب في بلاصتك، تكلفو وتكون يعني مستقنع، تكون يعني طول vous êtes sûr de vous: voilà, le document il existe, mais voilà, je ne veux pas trop trop m'embêter avec ça et tout. Bon, écoutez monsieur, je suis d'accord, quels sont vos honoraires؟ وكلش. هذيك الساعة نقدروا حنا نوجهوه للإنسان اللي موجود في نانت، اللي مستكلف بهاد الأمور، يسهل لكم الخدمة. بصح الإنسان هذا لازم تخلصوه، وكي تخلصوه ما كمش رايحين تخلصوه كيما قطع الجماعة اللي رايحين ما رايحين يجيبوا لكم والو، يطلبوا بالغلا. هذا راح يخدم خدمته، يجيب لكم les références du décret، يجيب لكم ce qu'on appelle une ampliation. Donc l'ampliation هذيك كي تريكوبيريوها تقدروا ديروا بها ال demande de CNF. Sinon تروحوا مثلا ديروا une demande de CNF. نعطي لكم un exemple. Bon, attendez voir. Alors demande, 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 demande. Alors attendez voir, m'excusez une seconde. Voilà، نعطي لكم مثال، كيما نقولوا مثلا واحد دار التفتيش على le décret ولقاو له. نعطي لكم un exemple، مثلا بنديرة محمود. بنديرة محمود هذا بن عمر، كان الاسم تاعو قبل بن عمر، ومن بعد رجع روحو بنديرة محمود. عندكم la date de naissance تاعو، زايد في بجاية، عندك التاريخ تاعو وقتاش دار الاخر la naturalisation، وعندكم la référence في ال journal officiel. Bon، لهنا نحيناها، ما عطاوهاليش يعني ب la référence تاعها، بصح هي موجودة لهنا، le type de naturalisation. الورقة هذه هي c'est une preuve بلي الانسان هذا بندرة محمود عنده الجنسية، بصح هي في ذاتها الورقة هذه n'est pas valable. الورقة هذه باش واش الفاعلية تاعها؟ انت عندك البيان، نهار تتحصل على الورقة هذه، قبل ما دير la demande de CNF تاعك، وين تروح؟ لازم تروح هنا تبعثها le SDANF وتطلب عليهم يعطيولك une ampliation tirée de l'original. تستنى شهرين، ثلاثة، أربعة، حتى ل6 شهور، ما تفوتش 6 شهور. نهار يبعثوا لكم le double avec le cachet de Nantes، هذاك النهار تقدر تطلب ال CNF تاعك. Donc ناس اللي يقولوا لك باللي voilà عندي ال décret ندير بها، هذاك راح تضيع 3 سنين ولا 4 من حياتك في الباطل، والورقة تاعك اللي راح تبعثها لهم يقولوا لك ce n'est pas une preuve، مهما بعثت لهم ورقة صحيحة ومسجل فيها باللي. باللي عنده الجنسيه، يقول لك انت اللي لازم تجيب لنا le décret original. باش تجيب لهم le décret original لازم تكتب ال note وتبعث لهم الورقه تاعك هذه. تبعث لهم الورقه تاعك هذه، دير فيها ملف، قال لك انا je suis un parent تاع فلان بن فلان، ماذا بكم بعثوا لي l'ampliation du décret de naturalisation. نهار تتحصل على l'ampliation du décret de naturalisation، هذاك النهار تقدر دير la demande de CNF. Bon ben écoutez, j'espère بلي راكم فاهمين الموضوع تاع اليوم. Donc بالنسبه للناس اللي داروا les demandes وما جاوبوهمش، نعاود لكم، تقدروا تكتبوا au tribunal d'instance de Paris. لكان le tribunal d'instance de Paris عنده الاسم تاعك، او يعاود يرجع لك par email، يقول لك هاي la référence تاعك. لكان ما الاسم تاعك موش موجود، كي يقول لك الاسم تاعك ما لقيناهش عندنا حنا، واش تفهم؟ تفهم باللي الانسان اللي درت فيه انت ثقه النهار الاول ومديت له الملف تاعك ما خدم والو، il n'a rien fait، سلك عليك وانت خلاك معلق تستنى. واش تستنى؟ مادام ما دفعش ال dossier ماهوش راح يجيك الجواب، وباش يبقى يعقب فيك يقول لك هم يطولوا باش يجاوبوا، استنى حتى يحلوا الحدود. الناس les demandes de CNF ما عندهم حتى دخل في الكوفيد. اللي دار la demande de CNF، الناس راهي تخدم مديرين télétravail، تبعث les documents par la poste، les documents يوصلوا، يعطيولك l'accusé de réception، يحلوا ال dossier تاعك، يجاوبوك، et cetera et cetera et cetera. Donc الانسان اللي يقول لك ما نقدرش انا، ال dossier تاعك في فرنسا، باش نرجع لك ال dossier تاعك لازم حتى يحلوا الحدود، هذا هو قاعد يكذب عليك. ما كاينش هذيك تاع استنى حتى يحلوا الحدود. Tout ce qui est administratif راهي تندار على يد البوسطه ويتندار par email، ماهيش حاجه physique. قالك تشري الطوموبيل، الطوموبيل راهي في فرنسا، حتى تحل الحدود باش تجي الطوموبيل تاعك. هادو راهم وثائق، كلشي تندار، c'est dématérialisé, ça se fait par internet. مالا ما تزيدوش تتكلحوا في هذا الموضوع هذا. L'email تاعي هو موجود، اي واحد يقدر يحوس على المعلومات، رانا هنا نديروا له المعلومات. اللي يحوس يدير l'instruction تاع الملف تاعو، l'instruction elle est gratuite. اللي يحوس يدير l'authentification d'un décret، شرا un décret وعنده فيه الشك، ما على بالوش est-ce que صحيح ولا ماهوش صحيح، يقدر يبعث لي، نعطي له الرسمي، نقول له est-ce que كاين ولا ما كانش. اللي ما يعرفش يدير لا les demandes وكلش، كاينه la vidéo يتبعها من الاول للاخر، يلقى فيها المعلومات كامله. راني درت en ligne فوق 50 vidéos، donc اي واحد يفتش على المعلومات، خيروا واحد من les vidéos، خيروا واحده منهم. Bon، مثلا نعطي لكم un exemple. Bon، connexion عطله شويه، mais en tous les cas، يا ربي، bon voilà، عندكم لهنا عندكم قطعه من les vidéos. Bon، عندكم des vidéos تابعين l'article 47، عندك des vidéos تابعين l'article 30-3، عندك des vidéos تاع les anciens combattants، شكون اللي يسالو شكون اللي ما يسالوش. عندكم même numéro de CNF، عندكم une vidéo spéciale تاع numéro de CNF تاع الناس اللي ما عندهمش، اللي ما بعثوا لهم حتى جواب. هادوك الناس يقدروا يشوفوا la vidéo هذيك تاع numéro de CNF, qu'est-ce que ça veut dire وكيفاش يتحصل عليه. Voilà, donc اي واحد يحوس على المعلومات صحاح يقدر يتصل بي انا. وما تنساوش دايما دايما، الشيء اللي راني نقول فيه، راني نقول فيه par رانا نستعملو كما يقولوا تاعنا، رانا نستعملو les sources officielles. عندكم un site spécial تاع les formulaires, téléchargez. عندكم un annuaire d'adresses تاع les avocats. عندكم كيما مثلا هنا justice.fr, justice.fr، تلقاو فيه المعلومات كامل تاع ال CNF. موش حتى تروح عند واحد ما يقدرش يعني يستعمل اللغه الفرنساويه. كيفاش هو le français ما يعرفش يهضرو وراح يفهمك في قانون تاع فرنسا؟ حنا رانا عارفين باللي كاين des avocats اللي طول حياتهم وهما يقراو في الحقوق في فرنسا بلغتو بالفرنساويه. وساعات يعجز. كان امور اللي راهم يعني c'est compliqué, c'est difficile à comprendre. تروحوا نتوما عند الناس هادو يتكلموا معكم بالعربيه، ما عندهم حتى expérience في الاخر ما يعرفوش، يعني ما عندهم حتى expérience, ce qu'on appelle sur les arguments juridiques هادو اللي يمدوا فيهم بالفرنساويه. هو بعد هو مش فاهمها، كيف راح يفهمك انت؟ Donc نقول لكم, bon, vous m'excusez une seconde. Donc نعاود نرجعوا le point de départ تاعنا. La vidéo تاع اليوم، مهما عطيت لكم فيها معلومات زايده، درتها للناس اللي راهم حاصلين، بعثوا les dossiers تاعهم على يد الناس اخرين، على يد البيروات، على يد les écrivains publics وكلش، وقعدوا مدة عام، عامين، ثلاثة بدون sans avoir de réponse à leurs questions. Si vous envoyez un dossier, la réponse doit parvenir au grand maximum 3 mois. كي ما يجاوبوكمش على يد البريد على 3 شهور، عندكم العنوان هذا qui concerne le pôle de la nationalité à Paris. راني عطيت لكم l'email، تلقاو فيه المعلومات كاملة بالنسبة ل voilà. Je m'excuse، هاكم تشوفوا ce qu'on appelle l'internet تاع الجزائر، pas d'internet, pas d'internet. Bon, معليش، c'est pas grave. En tous les cas، تقدروا توضحوا الامور تاعكم. هاي رجعت، هاي معليش. Donc تقدروا، يا هو يا ربي، voilà. Donc باش نكمل هضرتي، الناس هادو اللي راهم بعثوا les dossiers تاعهم، عطيت لكم le lien كيفاش تقدر تستفسر على الملف تاعك، soit لحق ولا ما لحقش، واش قاعدين يديروا، et cetera, et cetera. لكان عندكم صعوبات في هاد الامور، ولا لكان تعملتوا مع ناس اخرين وما حبوش يشبعوكم هضره وما حبوش ينعتوا لكم واش داروا، واش دار كلش، خاطر ماشي انسان كي تعطيو له un dossier. مادام خلصت الانسان هذا، من حقك باش تسقسيه. لازم يشبعك هضره، لازم يفهمك، لازم يهضر معاك. لكن غير تعطي له une enveloppe فيها اوراق وتزيد تخلصو، من بعد ما تزيدش تسمع به، هذه بالنسبه لينا حنا on appelle ça de l'escroquerie. Donc اي واحد اللي صرا هذا المشكل هذا يقدر يتصل بي انا باش نعطي له الطريقه تاع المعامله، soit مع le pôle de la nationalité, soit مع Nantes, soit مع ال ministère de l'Intérieur, soit مع Aix-en-Provence, et cetera, et cetera. Soit يكون ساكن في فرنسا، نعطي له الطريقه كيفاش يقدر يدير الطعن تاعو، soit يكون ساكن في الجزائر. Voilà, donc إن شاء الله نتمنى باللي j'espère que ces informations vous aideront. وما تنساوش حاجه، باللي ما كومش غير نتوما اللي عندكم هاد المشاكل، عندنا خاوتنا ثاني في المروك، في تونس، حتى هما راهم عايشين نفس المشاكل. المشاكل اللي موجودة عندهم وموجودة عندنا حنا راهي نفسها. عندهم les mêmes problèmes avec les mêmes écrivains. Un écrivain public n'est pas un juriste. Un écrivain public ما عنده حتى formation تاع le juriste، وما عنده حتى حاجة اللي تثبت باللي قادر باش ي intervenir عليك. Donc هاد le domaine هذا، il faut faire très très attention. اي واحد منه جاي يحب يركب un dossier de CNF، كي يكون حاصل ما يعرفش كيفاش يدير، عندكم des avocats في فرنسا. راني درت لكم une liste de plus de 40 avocats اللي راهم تاع le droit de la nationalité موجودين في باريس، او كل كامل لاباس بهم، مسجلين au barreau de Paris، وعندكم le CV تاعهم. الاخر فيهم عنده 1000 قضيه، وتلقاو ce qu'on appelle les statistiques de réussite راهم فايتين 85%. تسمى الناس لاباس بهم، تقدروا تتصلوا بهم بلا ما تفوتوا علينا ولا تفوت عندي انا ولا عند فلان ولا عند فلتان. تبعت له un email، قال واش قال: "Je voudrais que vous instruisiez mon dossier pour une future demande de CNF." يقول لك تفضل، تبعث له ال dossier تاعك par DHL، تفيري له 300 اورو تاعو وانت متهني. راح تربح وقت كبير. خلاص، نهار يطلع الملف تاعك، اما خير يطلع عليه un vrai avocat قبل ما تبعثو لل pôle de la nationalité، ولا تبعث ال dossier تاعك pôle de la nationalité وتقعد 3 سنين باش يعطيلك الجواب بلي ال dossier تاعك معمر غلطات. De préférence تسلك 300 euros، l'avocat هو واش راح يقول لك، واش راح تصلح، واش راح تريقل، واش راح دير، تتهنى. Une fois ال dossier تاعك يكون à jour كيما قال لك l'avocat، تما عندك DHL، ابعثو مباشرة au pôle de la nationalité، راك متهني وعندك 85% de chance بلي راح تدي ال CNF تاعك. Bon ben، دركا اليوم نكمل يعني في هاد le dernier mot. إن شاء الله que tout se passera bien pour vous, mais n'oubliez pas qu'il faut suivre les conseils que je vous donne. Si vous avez une d'autres questions à me poser، ماذا بكم تعطيولي المواضيع تاع les futures vidéos، parce que ما نقدرش انا نعرف وانا المشاكل اللي راهم عايشين فيها الناس. بالك كاين موضوع اللي عمري ما هضرت عليه، ماذا بكم تبعتوا لي وتقولوا لي voilà، حنا بغينا une vidéo الموضوع هذا، نوضح لكم كلش de A à Z. ما تنساوش تبارطاجيو هاد المعلومات هادو، تبارطاجيو la vidéo هادي للناس الكل، وما تنساوش لكان ماكش abonné، abonner روحك la chaîne تاعي. C'est une chaîne qui est basée sur des sources officielles، تلقاو فيها المعلومات كاملة اللي راح تعاونكم في الدفع الملف تاعكم باش يعطولكم CNF. Donc n'oubliez pas de vous abonner, n'oubliez pas de partager ceci. ما تنساوش باللي الجزائر كامل، l'Afrique كامل، راهم عايشين نفس المشاكل، وقد ما ناس يكونوا مطلعين على المعلومات هادو، قد ما عادش يتكلحوا وما عادش يقدروا يتمسخروا بهم ولا يقولوا لهم ارواح انا نفريلك ولا ندير لك. Donc je compte sur vous, mes chers followers, abonnez-vous à ma chaîne, partagez, partagez, partagez. هذا واش راح نقول لكم. كي تبارطاجيو ان شاء الله تعودوا كامل ناجحين، و je vous souhaite toute bonne chance، والسلام عليكم.